سلام البنات، كنتمنى تكونوا كلكم بخير وعلى خير. وانتم كتشوفوا في هذا الفيديو هذا جديد. اليوم غادي نقدم لكم وصفه ديال الكيكه على شكل بسبوسه اللي كتجي غزاله بلا سميده ومذاق ديال الحامض. غادي ندوزو المقادير ديال التحضير. غادي نحتاجو 4 ديال البيضات، وكاس الا ربع ديال الزيت، كاس سكر، كاس دانون الحامض، عصير حامضه، قشور ديال الحامضه، ومعلقه الزبده، 2 كيسان ديال الطحين مغربين مع 2 خمارات. غادي نديرو البيض مع السكر ونخلطو مزيان حتى يضاعف لنا الخليط ابيض. من بعد غادي نضيفو كاس الا ربع ديال الزيت، ونستمروا في التحريك. من بعد غادي نضيفو عصير الحامض مع القشور ديال الحامض ودانون مع التحريك المستمر. من بعد غادي نضيفو معلقه ديال الزبده ونخلطو كلشي. وفي الاخير غادي نضيفو الطحين مع الخماره، غادي نخلطو مزيان. من بعد غادي نديرو مول مدهون بالزبده ومشوش بالطحين. غادي نديرو الخليط ديالنا في المول على درجه حراره الفران 180. غادي نشعلو غير تحتاني حتى نحسو بها تحمرات وتنفخات شويه، عاد نشعلو من الفوق. وفي الاخر غادي نضيفو معلقه ديال الخل اللي كتعطي واحد الهشاشه الكيكه ديالنا. كنتمنى تعجبكم. وفي التزيين انا درت كونفيتور المشماش مع الكاوكاو هاشي، يمكن لكم تزينوها باش ما بغيتو. كنتمنى تعجبكم وبالصحه والراحه، ونتلاقاو ان شاء الله في فيديو جديد.